حيرة، في موقدي وفي نار، نبقى أنا وحبيبي نفرشها بالأسرار. جيت لقيت فيها عشاق اتنين صغار، قعدوا على مقعدنا سرقوا منا المشوار. يا ورق الأصفر عم نكبر عم نكبر، طرقات البيوت عم تكبر عم تكبر، تخلص الدنيا.